الطفل بيبقى مخلوق لحد ما يتكسر بيحس ان هو كل القدرة. اتجريت كده المكان بعيد في الشقة، الصريخ اللي في دماغك هي ده ملوش علاقة بالعلاقة العاطفية، هو ليه علاقة بالماضي. انا الغلط نفسه، انا اللي وحش، انا السبب. بس at some point هتحس ان انت بقيت شخص تاني خالص، هتحس بحرية. جسمي ملكي وروحي ضيف. انا كنت مغامر، اتسلق الشجر، اطلع فوق بيت لسه مبني بالدور الاول وانط من فوق. كنت اركب قطر واركب على المقدمه بتاعه القطر اللي فيها السواق، واقف بره واركب لحد اخر محطه وارجع في القطر راجع تاني لحد البيت. اول خبطه فاكرها وانا عندي 3 سنين ونص كده، قرايبنا في زياره عائليه، اتجريت كده المكان بعيد في الشقه وهم فجاه دخلوا. يعني ما كانش لسه حصل حاجه بس كان في تمهيد ان هو هيبدا يتحرش بيه. الخرطوم اللي اتضربت بيه من امي، الخرطوم ده هو اول كسر. شعور ان في حاجه غلط انا مش فاهمها حصلت وتعاقبت عليها وانا ما اعرفهاش. كانت كسره للثقه في اهلي، فقدت المساحه دي بدري. فانا كنت عايش مع نفسي في كل حاجه بتحصل. قرر كذا مره وانا في سن من 8 سنين مثلا 7 سنين. فاكر مره كان معايا حاجه بتعمل بيها جسم الطياره، يعني حد اخدها مني كان كبير جدا عني في السن ومرضيش يديها لي غير لما حاجه زي كده تحصل. من بداية الإعدادي كده وإحنا 12 13 بدأت أفهم يعني إيه طبيعة الحاجة اللي حصلت لي وأنا طفل. طبعا في السن ده الأطفال دول بيبقوا كوميونيتي، بيقولوا لبعض، الموضوع بيبدأ ينتشر. تبقى غير إن الشيم جاي من الأشخاص دي نفسها موجه للشخص الضحية نفسه، لا هو بقى حاجة مجتمعية. أنا كده بقيت اوبجكتيفايد، يعني أنا بقيت حد مفعول بيه، فأنا كده مش راجل كفاية. واللي عمل كده هو بالنسبة لتفكير المريض يعني في الوقت ده أو تفكير الأشخاص ده هو كده راجل كفاية. الفلاش باكس، الشيم، الغضب، حاسس بالخزي من نفسي، حاسس بالذنب إن ده كان بسببي أنا اللي وافقت، أنا اللي قبلت. خدت كورسات في كذا وطورت نفسي في كذا ان انا اثبت للناس دي ان انا افضل منكم، ان انا احسن منكم، وخلقت بيئه وعالم جديد جدا تاني لنفسي مع ناس جديده تانيه. الإساءة اللي حصلت لي في طفولتي اتعرفت ليهم، ذكروها وانا قاعد في قعده، كسره كبيره جدا. انا الغلط نفسه، انا اللي وحش، انا السبب. ما رحتش لمعالج ولا حاجه، انا دخلت في علاقه عاطفيه حصلت فيها صدمه اكبر فروحت للمعالج بقى. معالج مين اللي انا اروح احكي له انا طفل حصل فيا كده؟ ده الحتت دي اصلا مدفونه بيني وبين نفسي وانا اللي عايش معاها الم كبير. بدات احكي يعني وبدات يقول لي لا انت اصلا الصريخ اللي في دماغك اللي انت مش قادر تسيطر عليها بسبب العلاقه العاطفيه اللي انت اتصدمت فيها دي، هي ده ملوش علاقه بالعلاقه العاطفيه، هو ليه علاقه بالماضي. بدا هو يهنت على حاجات معينه اللي انا ابدا اقرا عنها، فبدات ان انا اخش افهم بقى، افهم الحقيقه مش الصوره الزائفه اللي اتصدرت ليا عن اللي حصل. هي حرب يعني، اشوفهم هم وحشين وانا اللي كنت ضحيه فعلا ولا انا السبب. مشاعر الغضب ليه هتبقى موجوده لو انا السبب؟ فمشاعر الغضب كانت بمثابه شاهد على حاجه زي كده. في كده ترانزيشن حصل في حياتي، الخزي دايما بيتغذى على السريه. فوانس ان الانسان بيريفيل الحاجه اللي جواه مع حد، مش حد حكم عليه او ان هو بيديله شعور ان هو مقبول. المعالج لوحده لا يكفي لو الانسان ما عندوش القدره او القابليه ان هو يفتش ويبحث. هو كل اللي في الموضوع ان انا بحصر
الحاجات اللي حصلت تتقلص في دايره او في حته معينه تبقى هنا، ما تسيطرش على حياتي كلها. انا اقدر احب، اقدر ارتبط، اقدر اخش في علاقات صداقات من غير ما اسقط مشاكلي والخزي بتاعي. at some point لا، هتحس بتعافي، هتحس ان انت بقيت شخص تاني خالص، هتحس بحريه، هتحس ان انت مش فارق معاك راي الناس فيك. بل انا كنت بقابل ناس من الناس دي وببص في عينيها وما بتاثرش، هما بيبصوا في الارض، فانا كنت بفضل ابص في عينيهم ان انا خلاص انا وصلت لمرحله ما. انا تشربت فكره ان انا ما كنتش استحق ده، وان اللي حصل لي مش ذنبي. كان الورق أبيض والحلم لسه خام، اترسمت فوق ملامحي خيوط من الظلام. كاسر ضلوعي وشايل حجركم، مرايا البيت بتكدب لعكس غير خيالكم. السكة ضيقة وعيون مغرقة، تنقش العار بجمرة في روح مشوهة. في عيون براتي زمان كنت أشب لفوق وأشوفكم الكبار، وأحس إني نقطة تايهة وملهاش مسار. دريت أنا قهري في ضحكة بهتانة، ومشيت كأني سليم وروحي غرقانة. في آخر كل سكة سور عالو متين، كل لما هد فيه يطلع قصاده أنين. وقفت بقلب عاري في وش ريح الخوف، ورفعت غيم الروح عشان الحقيقة تشوف. حفرت في قلب عتمة مساره مجرى النور، لأجل الشمس تدخل وتكبر الكسور. ما كانش عيب مرايتي والكسر مش نهايتي، جسمي ملكي وروحي ضي، جسمي ملكي وروحي ضي.